اللبن ومنطقة صندفة واحدة من أقدم المناطق في مدينة المحلة الكبرى. ليه بقى اسمهم كده؟ ليه دي اسمها سوق اللبن ودي اسمها صندفة؟ تعالوا الأول نعرف رأي الناس. عشان اليونانيين كان زمان بيبيعوا في لبن فيطلق عليه سوق اللبن باسمه. سوق اللبن من أقدم المناطق في المحلة الكبرى، هو ومنطقة صندفة، وسمي بسوق اللبن لأن كان في بعض الناس كان بيتمركزوا فيه لبيع الألبان، فسمي سوق اللبن تقريبا يعني. عندك معلومة ليه سوق اللبن اتسمى سوق اللبن؟ ما عنديش فكرة والله بصراحة. عارفه سوق اللبن اتسمى ليه؟ كتير بيقولوا إن سوق اللبن هي أصل المحلة الكبرى، وفي الحقيقة ده كلام غلط إلى حد ما. المحلة الكبرى اللي ما يعرفوش الناس إن هي أصلا مدينة قديمة جدا من أيام الدولة المصرية القديمة، من أيام الفراعنة، لكن كان اسمها ديدوسيا. منطقة ديدوسيا اللي هي النهاردة منطقة صندفة. ليه منطقة صندفة؟ لأنه المصريين القدماء لما كانوا بيبنوا قرية أو يعملوا قرية أو ينشئوا قرية كانت دايما بتكون جنب النيل، فكان شرع البحر وقتها كان اسمه بحر الملاح، كان فرع من النيل اسمه بحر الملاح، وبجواره على طول أنشئت أو ظهرت للنور قرية ديدوسيا. في العهد القبطي قرية ديدوسيا دي اتغير اسمها لقرية دكالا. لما حصل الفتح العربي والعرب دخلوا مصر اتحول الاسم من دكالا لمحلة دقلة. فصندفة هي أصل مدينة المحلة الكبرى من أيام المصريين القدماء، وكان اسمها محلة دقلة بعد الفتح العربي. طب إيه اللي حصل؟ إنه في بداية العهد الإسلامي أو الفترة الإسلامية العرب قرروا إن هم يقعدوا في مدينة المحلة الكبرى لأنها منطقة تجارية وجغرافيا في وسط الدلتا، وسياسيا كان فيها حركات سياسية كتيرة جدا. طيب العرب بطبيعتهم لما بيحبوا يقعدوا في مكان بيحبوا يقعدوا في مكان عالي فوق تبة، عشان عسكريا هو ده الصح، هو ده الأأمن ليهم، يقدروا يسيطروا عسكريا. فراحوا قعدوا فوق التبة اللي موجودة في مدينة المحلة الكبرى اللي هي النهاردة سوق اللبن. فبداية سوق اللبن كانت المنطقة اللي العرب أنشأوها علشان يقعدوا فيها وتسمت محلة الكبراء. فبقى عندنا فوق التبة محلة الكبراء، وتحت عند بحر الملاح محلة دقلة، وبينهم ترعة عياش أو بحر الششتاوي اللي هو النهاردة شارع سعد زغلول، وبين ده وده في حتة أرض فاضية. من هنا ظهرت سوق اللبن ومن هنا ظهرت صندفة. مع الوقت الامتداد العمراني الاثنين لحموا في بعض في العصر العثماني والعصر الفاطمي، الاثنين لحموا في بعض وبقى الاثنين اسمهم محلة الكبراء، اللي بعد كده بقت المحلة الكبيرة، اللي بعد كده بقت المحلة الكبرى.